عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة سهلة وبسيطة لعمل شجرة كريسماس مسطحة. هي مش 3D يعني ومش مجسمة. هنعملها مسطحة تتعلق على الباب، تتعلق على الحوائط زي ما انتي حابة، تعلقيها على التلاجة، تقدري تزيني بيها أي مكان، وفي نفس الوقت سهلة جدا وبسيطة ومش هتاخد معاكي وقت. تقدري تحددي الحجم بتاعها كمان زي ما انت حابه. يعني انا هعملها معاكم بحجم النهارده، وانتوا تقدروا تكبروا بنفس الطريقه اللي هشرحها معاكم لحجم اكبر من الشجره دي، وتعلقيها زي ما انت حابه وتزينيها زي ما انت حابه. ممكن بالخرز، بالترتر، تجيبي اللي هي الالعاب طبعا بتاعه الكريسماس نفسها، الجرس والحاجات دي والكور الملونه وتزينيها زي ما انت حابه. هستخدم معاكم خيط اخضر، اي درجة طبعا من درجات اللون الاخضر زي ما انتوا حابين، فاتح، غامق، زي ما انتوا حابين بقى، الموجود او متوفر عندكم. هي اسم الخيط فيفوري. ابرة بنستخدم معاه طبعا. هنا مش كاتب لي ابرة الكروشيه، هو كاتب التريكو من 4 ل 4.5. هستخدم بردك بنفس العدد اللي هو كاتبولي او نفس الرقم اللي هو كاتبولي في الكروشيه، لان نفس الدرجة اللي بتستخدميها في التريكو هي في الكروشيه. احيانا بتقل نص سنتي، بتزيد نص سنتي، ما بتختلفش كتير. هستخدم إبرة رقم 4.5 مليمتر. أول حاجة نبدأ نقول بسم الله الرحمن الرحيم. هسيب مسافة من الخيط، هلف الخيط حلقة بالشكل دوت. هدخل بالإبرة بتاعتي داخل الحلقة، ألف الخيط وأخرج. طرف الخيط القصير بشده بقى في عقدة البداية. هرتفع 12 سلسلة. عشان ترتفع السلسلة بيكون معاكي حلقة بتلف الخيط وتخرجي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. هنيجي عند اول سلسلة احنا شغلناها، هدخل فيها اهي في الضلع الخلفي، وهعمل فيها غرزة منزلقة، الف الخيط واخرج منها، ومن الحلقة اللي على الابرة بالشكل ده. طيب انا هشتغل على 12 سلسلة، 12 غرزة حشو. نقدر نشتغل على السلاسل نفسها، ونقدر نشتغل داخل الحلقة كلها. ليه؟ لان هي دي اللي هيتعلق منها الشجرة بتاعتي. هرتفع سلسلة، ارتفاع غرزة الحشو. وانا افضل طبعا ان انا بدل ما نشتغل على الحلقات اللي هي طبعا، بص لما بشتغل على السلاسل بدخل في الضلع الخلفي اللي هو الباك لوب للغرزة. لكن لما بكون بعمل حاجة هتتعلق زي الفانوس او الشجرة او اي حاجة تتعلق بالشكل ده، بفضل ان انا اشتغل داخل الفراغ بتاعي. هلف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من الحلقتين. دي اول غرزة حشو. غرزة الحشو بتاعتي بتكون كالتالي: معايا حلقة، بدخل تحت في الفراغ بتاعي، الف الخيط واخرج، بيبقى معايا حلقتين، الف الخيط واخرج منهم كده. 2 3 4. بصوا بتكون بقى كلها جاية شكل دائري كده جميل، وشكل الغرز بتاعتي بتكون واضحة وحلو. انا كده اشتغلت كام؟ 1 2 3 4. هكمل لغاية ما اكمل 12 غرزة وارجع. رجعت لكم تاني بالشكل ده. خلاص اشتغلت 12 غرزة حشو. في اول واحدة اشتغلتها هدخل والف الخيط واخرج واعمل غرزة منزلقة بالشكل ده من نفس المكان اللي انا واقفة فيه. هرتفع 1 2 3، وهيكون اول غرزة عندي. هدخل تاني في نفس الفراغ، اشتغل غرزة عمود او غرزة نصف عمود زي ما انت حابة بقى ارتفاع الغرزة بتاعك، يا تشغليها نصف عمود يا تشغليها عمود بلف. انا هشغلها عمود بحيث تكبر معايا الشجرة شوية. معايا حلقة، بلف الخيط، بيكونوا حلقتين. بدخل الفراغ بتاعي، بيكون حرف الفي بتاعي على الابرة، بلف الخيط وبخرج. بيكون معايا 3 حلقات على الابرة، بلف الخيط واخرج من حلقتين، بتبقى حلقتين، بلف الخيط واخرج من حلقتين. يبقى انا كده اشتغلت فوق اول غرزة عندي مرتين، 3 سلاسل الارتفاع واعتبرتها غرزة، وغرزة عمود بلفة. هاخد سلسلتين مسافة كده، 1 2، وتاني هدخل في الغرزة اللي بعدها رقم 2، هشتغل 2 عمود بلفة كده، 1 تاني في نفس الفراغ 2. بعدين هاخد سلسلتين، 1 2، وفي الغرزة رقم 3 هدخل واشتغل 2 عمود بلفة، 1 تاني في نفس الفراغ 2. كمان هاخد سلسلتين، 1 2، وادخل في الغرزة رقم 4 وهي اخر غرزة هشتغل فيها في السطر عندي. هنا هلف الخيط واخرج، هلف الخيط واخرج من حلقتين، هلف الخيط واخرج من حلقتين. طيب انا الشجرة بتاعتي بس اكمل كمان عمود هنا اهو. ليه؟ لان في كل فراغ بشتغل عمودين. الشجرة بتاعتي دي كده القمة بتاعتها، دي المكان اللي هتتعلق منه الشجرة، مش القاعدة. القاعدة بتاعتي هتكون تحت. يعني انا بشتغل من
من فوق لتحت بالنسبة للشجرة بتاعتي اهو. طبعا عشان انا شغلي كده مقلوب، يعني كده دي رأس الشجرة بتاعتي. من نفس المكان اللي انا واقفة فيه، انا دلوقتي معايا كام؟ معايا عمودين سلسلتين عمودين سلسلتين عمودين، يعني معايا 1 2 3 4 5 6 7 8 8 عمود بلفة، وكمان عندي 2 4 6 سلاسل. خلاص. من نفس المكان اللي انا واقفة فيه هرتفع 1 2 3، وهدخل داخل الصدفة دي هكمل. هعتبر اول عمود عندي دوت ال3 سلاسل دول هعتبرهم عمود، وهعتبرهم من مكون يعني مكمل معايا للصدفة اللي في النص هنا. الصدفة بيكون فيها 2 عمود سلسلتين 2 عمود، اللي هي اللي على اليمين واللي على الشمال. طيب انا ارتفعت اول واحد منهم، وارتفعته من الناحية دي، ما مشيتش بمنزلقة ولا حاجة، ارتفعته فوق العمود على طول. هدخل بقى فوق السلسلتين، هشتغل عمود كمان، وهعتبره التاني بتاع ايه ال3 سلاسل دول، وبعد كده سلسلتين، وفي نفس الفراغ 2 عمود بلفة. كده 1، تاني هنا 2. يبقى انا كده عملت الصدفة بتاعتي. ليه ارتفعت من هنا؟ عشان تيجي الشجرة بتاعتي بالشكل دوت، ما تدينيش بروز. لو انتوا حابين تمشوا بقى بمنزلقة على اول غرزتين لغاية ما توصلوا للفراغ مفيش مشكلة، وتبدأوا الصدفة بتاعتكم تعملوا ال3 سلاسل عمود سلسلتين 2 عمود وهكذا. طيب بعد كده هعمل ايه؟ هاخد سلسلتين مسافة 1 2، واروح فوق السلسلتين اللي تحت دول، وهعمل فوقيهم ايه؟ هعمل فوقيهم عمود واحد بس. هرجع اخد سلسلتين مسافة 1 2، هروح فين بقى؟ هروح للصدفة اللي على الشمال اشتغل فيها صدفة جديدة مكونة من 2 عمود بلفة 2 سلسلة 2 عمود بلفة داخل نفس الفراغ. هدخل الف الخيط واخرج سلسل عمود كده، كمان عمود، وسلسلتين 1 2، وتاني في نفس الفراغ 2 عمود كمان. كده 1 تاني 2 بالشكل ده اهو. بصوا الشجرة بتاعتي تبدأ تكبر. طيب من نفس المكان اللي انا فيه بردك، دايما زي ما قلت لكم، دايما في كل سطر برتفع من نفس المكان اللي انا فيه. برتفع 1 2 3، والف شغل الناحية التانية، وبكمل الصدفة بتاعتي في نص الصدفة اللي تحت. كده فاضل لي ايه من الصدفة؟ مش كل صدفة بيكون فيها 2 عمود سلسلتين 2 عمود. انا اشتغلت اول عمود فيهم هنا، هكمل بقى التاني هنا. كده 2 يعتبر اهو، سلسلتين 1 2، وادخل هنا تاني اشتغل كمان 2 عمود بلف. كده 1 2. وزي ما قلت لكم حابين تستبدلوا غرزة العمود بغرزة النصف عمود بردك مفيش مشكلة. تحت كنت باخد مسافة، يعني انا بصوا في الصدفة دايما باخد سلسلتين في النص، صح؟ بصوا بقى في المكان اللي تحت ده، انا تحت اخدت سلسلتين واشتغلت في النص هنا عمود وبعد كده سلسلتين. همشي العكس، فوق الاتنين همشي بقى اخد سلسلة واحدة بس بدل سلسلتين، وفوق الاتنين سلسلة دول هشتغل 2 عمود. خلاص هعكس بقى الشغل بتاعي اللي كان في سطر اللي تحت. يبقى هنا فوق السلسلتين هيكونوا 2 عمود، وخدت قبليهم مسافة سلسلة واحدة بس. ده كده تاني عمود، مسافة سلسلة. دايما السطر ده هيكون مسافة سلسلة 2 عمود سلسلة 2 عمود في المنتصف، لكن الصدفات هي واحدة. هيقابلني سلسلتين هشتغل فيهم 2 عمود. كده 1 تاني 2 عمود، مسافة سلسلة، واروح للصدفة اشتغل فيها صدفة تانية. الصدفة بتكون مكونة من ايه؟ 2 عمود سلسلتين 2 عمود. بدخل كده 1 تاني هنا 2. الصدفة دايما فيها سلسلتين في المنتصف، الصدفة اللي على الشمال والصدفة اللي على اليمين. تاني في نفس الفراغ اكمل الصدفة بتاعتي 2 عمود. كده 1 2 بالشكل ده اهو. بصوا هرجع ارتفع 1 2 3، والف الشغل بتاعي الناحية التانية، اكمل الصدفة بتاعتي هنا. مش احنا اتفقنا كل صدفة فيها 2 عمود سلسلتين 2 عمود؟ انا اول عمود فيهم عملته في المكان ده، هكمل بقى هنا عمود كمان يبقوا 2، وسلسلتين 1 2، وتاني هنا بقى اكمل الصدفة بتاعتي ب2 عمود. كده 1
هنا 2. طيب تحت عندي ايه؟ في عندي 2 عمود، عشان اروح للفراغ هاخد زيهم سلسلتين كده، سلسلتين 1 2. انا تحت كنت باخد كام سلسلة؟ سلسلة واحدة، لكن فوق هاخد سلسلتين. ليه؟ لان انا فوق 2 عمود، عايزة امشي فوق الفراغات دي بتساوي. طالما هنا 2 عمود يبقى اخد سلسلتين فوقيهم عشان اروح للفراغ اللي بعدهم. هشتغل الفراغ ده فيه كام سلسلة؟ سلسلة واحدة، اذا هشتغل هنا عمود واحد كده، عمود. طيب هنا تحت عمودين، هاخد سلسلتين فوقيهم 1 2 علشان نروح للفراغ اللي فوق السلسلة ده، هشتغل فوقيه عمود، سلسلتين 1 2. الفراغ هشتغل فيه عمود، سلسلتين، واروح بقى ايه فوق الصدفة اعمل صدفة جديدة. 2 عمود كده، 1 2 سلسلتين 1 2، وتاني في نفس الفراغ 2 عمود 1 2 بالشكل ده اهو، شايفين؟ يبقى سطر بشتغل فيه ايه؟ السطر اللي جاي طب هيكون ايه؟ بشتغل فوق صدفة صدفة، وفوق الصدفة اللي على الشمال صدفة، باجي باخد فوق هنا ايه بقى بعد الصدفة؟ سلسلة واحدة بس، واروح اشتغل فوق السلسلتين 2 عمود، سلسلة 2 عمود، سلسلة 2 عمود، سلسلة 2 عمود، وبعد كده سلسلة، واروح اشتغل الصدفة. السطر اللي بعده بيكون ايه؟ بيكون سلسلتين عمودين، سلسلتين عمودين، سلسلتين عمودين، ده كله في المنتصف، واخدين بالنا؟ يعني سطر بشتغل عمودين سلسلة، عمودين سلسلة، وسطر بشتغل سلسلتين عمود، سلسلتين عمود، بعكس سطر كده وسطر كده، سطر كده وسطر كده، لغاية طبعا ما بوصل للارتفاع اللي انا محتاجاه للشجرة بتاعتي. هكمل كمان كام سطر كمان، وبعد كده ارجع لكم نعمل القاعدة بتاعتي مع بعض. رجعت لكم تاني وارتفعت شوية، لكن طبعا ارتفاعكم وحجم الشجرة اللي انتوا حابينه ترتفعوا بقى زي ما انتوا عاوزين. ان شاء الله حتى تعملوها شجرة كبيرة جدا على طول الباب او على طول الشباك او على طول الحائط زي ما انتوا حابين. الارتفاع والتزايد زي ما احنا شايفينها، الشجرة بتاعتي بتزيد معايا بنفس الطريقة زي ما احنا حابين. انا خلاص هكتفي بالطول دوت. هو طبعا المفروض ان انا اكبر اكتر، بس مش عايزة اطول عليكم بالشكل ده. بس قبل ما ايه نكمل القاعدة بتاعتنا، حابة اوريكم ان انتوا ممكن لو عندكم اي فصوص او اي لولي او اي حاجة ايه عندنا، ممكن بمسدس الشمع نلزقها، هننطرها كده على الشجرة بتاعتنا بشكل ايه تلقائي، تدينا شكل جمالي حلو قوي، زي بالظبط كأني تلج كده متساقط. بتكون حلوة قوي الحاجات دي بالشكل ده اهو. تلزقيها بمسدس الشمع، تخيطيها بالخيط والإبرة، والله الطريقة اللي انت بتستسهليها هتكون حلوة جدا معاكي. اي الوان بقى، يعني عندك الوان، عندك العاب. بصوا يعني انا عندي دي فواكه، ممكن برضك تنفع اهي. يعني انتي وذوقك، الاكسسوري اللي موجود عندك ممكن تزيني بيه، زيني بيه. دي بس ايه حاجة كده بحيث ان انتي ممكن تزيني الشكل بتاعك بيها. طيب انا مش ماشية على عدد معين، خلاص انا دلوقتي همشي ايه، هشوف القاعدة بتاعتي. المفروض الشجرة بتاعتي اخلي القاعدة بتاعتي فين؟ ممكن تكون هنا وممكن تكون اكبر، زي ما انتي حابة القاعدة بتاعتك بتمشي. انا هخلي القاعدة بتاعتي تبدأ من المكان ده، اذا همشي بمنزلقة لغاية الفراغ ده، يعني همشي على المكان ده كله، حتى كمان هعدي المربعين دول. طيب عشان امشي بمنزلقة وانا مرتاحة هرتفع بس السلسلة، همشي على الغرزة الاولى بغرزة منزلقة والتانية، وهمشي كمان على المكان اللي فيه الفراغ، وهمشي على الغرزتين التانيين اهو. ادي 1 2، مكان السلسلة همشي بردك عليه بمنزلقة، العمود ده منزلقة والعمود اللي بعده منزلقة تاني، ماشية بمنزلقة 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 لغاية ما اوصل طبعا للمكان ايه اللي انا ايه حددته بالشكل ده اهو لغاية هنا. نشوف انا حلو كده، يعني من هنا انا سبت من هنا 1 2، يبقى هسيب من هنا كمان 1 2، يعني من هنا لهنا. شايفين القاعدة بتاعتي هتكون في المكان ده. هعمل بقى ايه القاعدة بتاعت الشجرة في المكان ده. طيب هرتفع من نفس المكان اللي انا واقفة فيه 1 2 3، ارتفاع غرزة العمود بلفة، ولو شغالين بغرزة النصف عمود ارتفاعك غرزة النصف عمود. الف الخيط، الغرزة اللي بعدها بشتغل فوقيها عمود، كل الفراغات اللي بتقابلني بشتغل فوقيها غرزة عمود بلفة.
اللي بعديها كمان اهي غرزة هشتغل فوقيها عمود، يبقى انا كده 1 2 3. اللي بعديها هنا ده مكان السلسلة هشتغل فوقيها عمود، مش بفوت اي فراغات، فوق كل فراغ عندي او كل غرزة بشتغل عمود، سواء سلسلة او عمود، يعني من تحت سلسلة او عمود بشتغل فوقيها عمود. فوق كل غرزة عمود زيها. احنا طبعا سيبنا دي ودي، يبقى انا المفروض اشتغل لغاية ما اوصل هنا لسه. فوق السلسلة كمان عمود، وفوق العمود عمود، والعمود اللي بعده عمود، وفوق السلسلة عمود. ودي اخر مكان عندي المفروض ان انا اوصل له، صح كده؟ بصوا بدأ المكان معايا يجي متناسق. حابين تزودوا كمان كده او كده، يعني تبدأوا القاعدة بتاعة الشجرة من عند المربع دوت، من اول العمود ده او العمود ده، مفيش مشكلة. انا شايفة كده حلو مفيش مشكلة، لكن حابين توسعوا شوية القاعدة زي ما انتوا حابين. احنا بنشتغل فوق كل غرزة غرزة زيها. هرتفع من نفس المكان 1 2 3 وبلف شغل الناحية التانية. اول فراغ انا طلعت من عنده فمش هشتغل فيه تاني، هروح لتاني فراغ واشتغل عمود، وفوق كل عمود بقى بشتغل عمود زيه اهو. هشتغل بطريقة اسرع عشان نخلص بسرعة. على كل عمود عمود زيه لغاية طبعا ما اوصل لنهاية الراوند اهو. مفيش اسهل من كده وابسط من كده، والحجم احنا بنتحكم فيه. تعمليها خضرة، تعمليها باللون الابيض زي ما انت حابة، اشغلي الشجرة بتاعتك. ما ننساش طبعا ال3 سلاسل بشغل فوقيهم عمود لان ده من العدد بتاعي اهو. لسه هرتفع كمان سطر واشتغل عمود، يعني سطر كمان بالعمود برتفع 1 2 3، وهشتغل كمان الف الشغل بتاع الناحية التانية، وهشتغل كمان السطر ده كله عمود على كل عمود يقابلني. هكمل وارجع لكم نشوف الشجرة بتاعتنا في النهاية مع بعض. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين بالشكل ده بتكون الشجرة بتاعتنا حاجة سهلة كده وبسيطة. اتمنى يا رب ان هي تنول اعجابكم. دي كانت فكرتي النهاردة، يا رب تنول اعجابكم. لو عجبكم الفيديو اعملوا لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي.